السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى انكم تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم انا راح نهضروا على القانون 3 ونشرحها لكم ونوضح لكم كيفية وطريقة تفادي هذا القانون. كاين واحد الشخص، انا حقيقة باتسمى واحد ما يكذبش عليكم ولا حقيقة انا هذا القانون مازال ما تصادفتوش، جامي في عمره جا في طريقي. وجماعة هذو لي زامي تاعي تاع الفيسبوك اللي كانوا يعلقوا عليه ويهضروا عليه، وما كنتش مقتنع صراحة، ما كنتش مقتنع بهذا القانون، يعني ما جامي جا في راسي. إلا أن واحد إنسان من باتنا نشكرو اتصل بيا قال لي سي القانون هذا مطبق. أنا قلت له في وجه هذا القانون ماهوش مطبق وجامي تطبق على الجزائريين. لا، قال لي أنا عندي جوج من ولاد أختي ولا ولاد خوه، قال لي طبقوا عليه القانون هذا. قلت له يا ولدي من المحالات السبعة يطبقوا هذا القانون هذا. بعث لي شكون ابل لي روفي، طليت على لي روفي لقيت بلي السيد ما كذبش، انا اللي غلطت هنا. ولكن السيد هذا قلت له اعطيني شويه وقت، الوقت نكمل شغالاتي كما يقولوا، بعض القضايا بعض الامور راني راح نرجع لك ونفهم لك ونوضح لك على القانون هذا. رغم اني مازال ما طلعتش عليه تسمى، جوست نطلع عليه على بالي نلقالو مباشره الحل تاعو، لان ما كانش قانون بلا حل وما كانش مشكل بلا حل. وتاكدت منه، والسيد هذا راه يعيط لي توجور في ماسنجر مسكين، حتى مرات يعيط لي حتى 20 خطره في النهار، ونقول له اسمح لي، ما كانش عندي الوقت باه نطلع القانون هذا، وما كانش عندي الوقت، ماشي ما عنديش اجابه، ولكن الوقت ما كفانيش باه نطلع عليه. صح ما كانش عندي اجابه وما طلعتش عليه، واليوم دروك بعد عندي 5 دقائق طليت عليه مباشره، لقيت له حل. وقلت في روحي بويس كاني لقيت له حل، علاه نخلي الناس راهي معلقه، باسكو ديما راهم يكتبوا يقول لك شرح لنا. سي لوكازون ندير لكم هذه لا فيديو، بوتيتر سا فا بروندر 5 و 6 مينوت ولا 10 دقائق. ولكن نروحوا مباشرة لهاد لا ديسيزيون. بعث لي نعطيكم المثل باه تشوفوا هذا القانون هذا. هذه هي لا ديسيزيون اللي طبقوها على السيد هذا. دونك انا درت لها ونحيت المعلومات الخاصة به، باسكو ما نقدروش نديروا معلومات تاع الناس هنا مباشرة. دونك كيما راكم تشوفوا، دونك نكبر شوية الاخر، سمحوا لي نكبر شوية برك باه تقدروا تفهموها. فوالا تري بيان. كيما قال لك هنا، قال لك vous êtes donc recevable à faire la preuve que vous avez par filiation la nationalité française en application de l'article 33 du Code civil, la loi 61 alors 1408 du 22 décembre 1961. هذا القانون راه خرج بعد قبل الاستقلال تاع الجزائر، خذوه بعين الاعتبار. راكم تشوفوا فيه قبل الاستقلال تاع الجزائر. هذه هي النقطة الأولى اللي لاحظتها مع كي قريت هذه الوثيقة، واليوم اللي قريتها برك، ما قريتهاش من قبل وما حوشتش عليها من قبل. بعد لازم نحوسوا. وهذا القانون على واش alors vous avez nationalité française fixée à l'étranger depuis plus d'un demi-siècle depuis l'accession à l'indépendance. كما قال لك ان دومي سيكل، فاتوا 50 سنة على الاستقلال، ما تقدرش تطلب هذه الجنسية الفرنسية. اليوم انا نعطيكم حيلة، نعطيكم ثغرة، نعطيكم الحيلة تاعي، باسكو هي عبارة عن ثغرة، ولكن في الحقيقة هي التحايل على القانون الفرنسي. لازم تتحايلوا. لو كان تروحوا شي ان فرونسي كما يقولوا ان افوكا فرونسي، اوتوماتيكمون هو يهضر بالماده والقانون، يشوف الماده هذه ويشوف القانون هذه، يقول لك صح، دونك ما عندكش لو دروا دو ريكلامي، ميم يدير لك الركور، يدير لك بارابور لهذا. شوف اخوتي، اليوم انا نعطيكم ثغره ونعطيكم طريقه تاع التخمام تاعي، كيفاه نخمم، كيفاه راني نرياليزي لي دوسي دو ناسيوناليتي، وتشوفوا الفرق في الاستشارات وفرق في العمل بيني وبين واحد اخرين اللي كاين ثاني اللي يعرفوا يخدموا، ولكن كل واحد بالطريقه تاعو، كل واحد. ولكن انا نعطيكم مباشره الطريقه تاعي، لان المحامي ماهوش راح يكسر راسو باه يلقى لك حلول، يدير ان كونسلطاسيون يدي 300 400 اورو ويفهم لك القانون واش كاين وما يعطيلكش الحلول. ولكن احنا بحكم الخبره وحكم تسمى خدمنا في الميدان هذا بزاف، حتى الى درجه ان ولينا نلقاو حلول لمشكل كبير. وعلى حسب القانون هذا اللي راكم تهضروا فيه في الفيسبوك، راهي حاجه كبيره، وانا راني نشوف فيها حاجه كما يقولوا حلوه هكذا، حلوه صغيره كاع، ماشي حاجه صعيبه اصلا. وقلت لكم وعدتكم باللي نلقى لها حل، ماشي اشكال. واليوم طليت عليها باه نفهمها ولقيت لها حل، وتبعوا معايا
وشوفوا معايا. دونك حنا الانديبوندونس تاعنا صرات 1962، يعني 61. صافي هذه القوانين يطبقوا على الناس اللي داو الانديبوندونس قبل 62، باسكو هذا القانون راه خرجوه قال لك او هضروا على الانديبوندونس، قال لك لا سيسيون à l'indépendance، فوالا l'accession à l'indépendance. دونك اوتوماتيكمون اللي كانوا مستقلين قبل 61 هما اللي يطبق عليهم القانون هذا، لان اتفاقيه ايفيان اللي تندارت في 62 عطاتنا بعض المزايا احنا كجزائريين بارابور ا دوتر ناسيون. علاه؟ لان الجزائريين كانوا يعتبروا فرنسيين، ما كانوش معتبرين باللي راهم احتلونا واللي وحنا مازلنا جزائريين، وانما فرنسيين يا اما من القانون المشترك ولا القانون المحلي. دونك معليش هذه يعني ملاحظه ماهيش ثغره، وانما هذه ملاحظه فقط لا شيء ولا اكثر. دونك ناخذوا بهذا الاخر، نروحوا دروك نوتر نعطيكم هذا راكم 50 سنه كيف دير من 2012 براسك اللي دينا 50 سنه. دونك لو كان جا القانون يطبق على الجزائريين، لو كان طبقوه من 2012 حتى اليوم. نعطيكم دليل، انا مازال ما جانيش قرار كيما هذا من الملفات اللي خدمتهم لحد الساعه، مازال جامي جاني قرار كيما هذا. نعطيكم هذه تاع 2016 ثاني، تسمى بهنا كيما يقولوا بهنا واحد ما يقول لكم بلي القرار نتوما برك راكم خايفين منه، لان الخطا تاعكم نتوما ولا اللي داروا لكم لي دوسي تاعكم هو الخطا تاعهم، ماشي الخطا تاعي انا ولا الخطا اللي ريبوندا. هذا كيما راكم تشوفوا في 2016 لا ديسيزيون، كيما راكم تشوفوا ل 27 جوان من 2016 تسمى كيما 2016 هذا. شوفوا دوك نكبروا شويه باه تبعوا لا لوجيك ومن بعد تعرفوا الثغره كيفاه تندار. هنا قال لك بار لارتيكل دو 2 لوردونونس دو 21 جويي 1962. انا قلت لكم جزائريين هذا هو الارتيكل تاعكم، ماشي الارتيكل هذاك تاع 33. والدليل تاع 2016 علاه السيد هذا نفس المشكل نفس الاشكال نفس الطلب ونفس الوضعيه كما يقولوا اسكو سانونسي كومباتون تاع الانسان هذاك اللي ما عطاولوش الاخر. انسان واحد عطاولو 30 طبقوا عليه القانون 33، والانسان هذا طبقوا عليه تاع 62 تاع 21 جويي 1962 اوردونونس لارتيكل 2 تاع 61. فوالا سؤال المطروح، علاه السيد هذا طبقوا عليه القانون هذا، وعلاه السيد الاول طبقوا عليه القانون تاع كما قلت لكم تاع لوردونونس دو 30 كما راكم تشوفوه 33. سؤال مطروح، اسكو كاين واحد فيكم يقدر يجاوبني؟ معليش انا نجاوب، نطرح سؤال ونجاوب باه تقدروا توصلكم المعلومات. بكل بساطة واسمحوا لي أنا راح كيما يقولوا نهضر بكل بساطة، باسكو لا بلوبار الناس كاع معظم الناس ولا معظم الكتاب العموميين كيديروا أنا ما رانيش نسب فيهم اليوم مانيش نهضر، وإنما طريقة تاع العمل يديروا بحث في الانترنت ولا يديروا بحث في الجريدة الرسمية. سي نورمال أي إنسان يقدر يغلط حتى ولو كان خبير، ماشي حاجة يعني نقول دوك أنا راح نقول لكم راهم لا اي انسان اللي يخدم في هذا القانون يشوف يحوس في الجريده الرسميه يقول لك القانون فلان فلان قانون رقم تال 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 قانون يقول لك يطبق على الاجانب، وحنا الجزائريين حاليا نعتبر اجانب. دونك انت في بالك اي انسان يغلط يدخل في الغلطه هذه يقول لك بويسك حنا نسوم دي زيترونجي القانون هذا فرنسي وراه يهضر على الاجانب، معناتها اوتوماتيكمون يطبق عليه ويديروا لكم ان روكيت، ولا انتم بعد ديروا ان روكيت وتطلبوا فيها الجنسيه طبقا للمعلومات، ولا تقولوا لهم باسكو انا على بالي كيف راكم تخدموا طبقا للماده القانون جي لونور دو دوموندي لا ناسيوناليتي باري انتيغراسيون بيان بار فيلياسيون. وانا في ريسامون ديرنييرمون كي هضرت لكم قلت لكم يا جماعه ما تغلطوش في كيفيه تكييف الطلبات. يعني اذا كان لوبجي تاعك ما عرفتش دير لوبجي تاعك، واذا كان القوانين اللي حطيتهم في المقال اللي طلبت بها الجنسيه ما عرفتش دير القوانين راك دخلتها على روحك ويعطيو لك دي فافوراب. هذو الناس اللي راهم داروا هذو لي دوموند راهم خذاو قوانين وحطوهم في لا دوموند تاعهم، ولا في لوبجي غلطوا داروا بار ديكلاراسيون بار فيلياسيون لا فاسون كيف داروها. اوتوماتيكمون الكريفيون شاف كي يشوف لا روكيت راهي بازي على روكيت تاع الانسان، ماهوش يخدم لك هكذا دوسي برك، يشوف واش راك تحوس ويشوف القانون هذاك اللي راه تهضر عليه اسكو مطبق عليك ويطبقوا بطريقه هذه بطريقه بسيطه كما قلت لكم هذه. ولكن لو كان جيتوا كما يقولوا عندكم تخدموا كما بون انا قلت لكم اي انسان يقدر يغلط، وانا واش نقترح عليكم ان شاء الله
دروك راني فهمت لكم، دروك نعطيكم الاقتراح ونعطيكم الحل للناس هذو اللي راهم حاصلين. دونك نتوما اوليو دو فير، اولا كي ديروا تروحوا ديروا لا دوموند تاعكم ديروها بكل بساطه. راني درت لكم وحده الاخر موديل. هنا كيما راكم تشوفوا درت لكم دوموند داكيزاسيون دو لا ناسيوناليتي فرونسيز. ما قلت له لا باراكيزاسيون، ما قلت له هنا نورمالمون هنا نو سمحوا لي هنا نحيو داكيزاسيون، باسكو داكيزاسيون كيكون واحد دوموند دو لا ناسيوناليتي فرونسيز بكل بساطه. ما تكيفش انت ما دير لا باراكيزاسيون، ما دير لا بارفيلياسيون، ما دير لا طبقا للماده ولا طبقا للقانون ولا والو. دير الاسم، اللقب، العنوان، الجهه المرسله اليها، ولوبجي تاعك دوموند دو لا ناسيون، دوموند دو لا ناسيوناليتي فرونسيز. تقدر دير هكذا ولا تنحي دي او دير دوموند لا ناسيوناليتي فرونسيز. المهم دير ان اوبجي سامبل، تري سامبل كيما راكم تشوفوا. وهنا كي تبدا تفهم ما ديرش اون ابليكاسيون لا لوا سيفيل ولا لي كود سيفيل ولا ما دير والو. قول له بار لا بريزونت اي كونفورميمون او ديسبوزيسيون دو كود سيفيل رولاتيف على لا ناسيوناليتي فرونسيز. هنا ما عطيتلوش خيط كيما يقولوا تعطي له الراشي باه يعطيك هو صحيح، ما تعطيلوش القانون الماده واش الماده. قول له باللي طبقا للماده المتعلق بالكود سيفيل يعطيك جو دوموند لا ناسيوناليتي فرونسيز. دير لو requérant vous informe de sa décision de faire valoir ses droits à l'acquisition de هنا ses droits à la nationalité. هنا نعاودوا باسكو انا كيفتها نحيت بعض القوانين à l'acquisition de la nationalité tout simplement. وتكمل في لوبجي تاعك اكسبوزي دي في، دير لافيلياسيون تاع السيد ودير لافيلياسيون دو بون. اذا كان انت اللي تكتب بون هذه باسكو انا سامبيرو، دونك اذا كان العبد يكتب لافيلياسيون دو مون اسوندون، واذا كان مكتب كاتب عمومي يدير الزبون تاعو بار لافيلياسيون دو سون اسوندون. سون اسوندون يعني المعني بالامر. وهنا دير لو سوسيني واسمو اسكو زايد بار جوجمون ولا بار دات، سا ديبون كيفاه كان زايد هنا وين زايد تاريخ الاخر. سامبل اون سامبل لاتر كيما هذه نو سوري دونك ريكونيسونس دو بيان فولوار لوي ادريسي لي دوكيمون ا رومبلير اون في دو سيت كونديسيون. نو ريستون تقدر تنحي هذه ديريكتومون تنحيها، ما كان له دير هذه، دير مباشرة نو ريستون à votre disposition pour toute information complémentaire. Dans l'attente de votre réponse, nous vous prions de recevoir, madame, monsieur, l'expression de nos respectueuses sollicitations. يعني دير رسالة بسيطة كيما هذه أحسن. علاه انت كي ما تعطيلوش القانون، ما تعطيلوش لو دوكري، القانون اللي يعطيك الحق باه تحصل على الجنسيه، وما تكيفلوش هنا في الموضوع واش من الجنسيه، لازم عليه يكسر راسو ويحوس هو اللي يكيفها. لو غريفيون شيف هو اللي يكيف لك القضيه، كي يشوفك جزائري يطبق عليك القانون تاع لوردونونس اللي قلت لك عليه. ولكن اذا كان عطيت له معلومات، عطيت له كما يقولوا القانون، عطيت له تل يشوف القانون هذاك ويشوف تكييف اللي كيفت يرجع لك على حسب التكييف اللي درتو انت. اذا كان انسان خبير اوتوماتيكمون كي كيف لك الطريقه يعرف كيفاه. دالين 2012 اللي وصلنا 50 سنه اليوم الحمد لله. دوبوي 2012 ا سو جور جي جامي ريسي اون تيل ريبونس كيما هذه، اول مره نسمعها من عندكم واول مره نلقى لها حل. لحد الساعه مازال ما عطيتلكمش الحل، انا رانا رايحين ليه. هذو بالنسبه ل الاخر. نوليو اللور نتبعوا هذه لوردونونس اليوم، ما نتبعوش لا ديسيزيون هذه اللي قلت لكم عليها اللي نتوما بعثوها لي وتحطوا لها الحل. دونك هذا يقول لك دونك 33 دو كود سيفيل لا لوا يقول لك واش يقول لك. انا قلت لكم دومي سيكل، تبعوا شوفوا معايا هنا. دونك vous avez la nationalité française fixée à l'étranger depuis plus de demi siècle، تسمى اكثر من 50 سنه. دونك مادام ما عندوش فات 50 سنه ما عندوش لو دروا. انا قلت لكم التكييف هو المشكل تاعكم. لا بروميير فوا درت لكم ديجا فيديو قلت لكم لازم تعرفوا تكيفوا القضيه. انا مقتنع بحكم الخبره تاعي باللي الخطا ماهوش خطا لو غريفيون شاف، والخطا ماشي خطا تاعك، الخطا خطا تاع المعلومات اللي قدمتهم انت ولا اللي قدمهم السيد اللي دار لك لا بروسيدور. واي انسان يقدر يتح في الخطا هذا بكل سهوله. والدليل قلت لكم هذا القانون تندار 1961، معناتها الدول اللي استقلت قبل 1961، اما احنا كجزائريين استقلنا بعد 1961، ولذلك لا يمكن تطبيق هذا القانون. ولكن في حاله ما اذا كان تم تطبيقه فمع الشيخ سليم كاين توجور حل.
دوك نروحوا انا كي شفت هذا مباشره طليت على القانون اسكو كاينه ثغره اللي تقدر تحمينا من القانون هذا. نروحوا ديريكت سيرفيس بيبليك، هذا كيما يقولوا سي لو سيت تاعهم. نعطيكم الدليل اللي تقدروا تهربوا لهذا القانون، تقدروا تلقاو له حل. بون نجبدو هكذا. انا واش يقول لك ريانتيغراسيون دون لا ناسيوناليتي فرونسيز بار ديكري. يقول لك لا réintégration dans la nationalité française des personnes qui établissent avoir déjà été français, qui m'a les Algériens par exemple, résulte d'un décret, d'un décret ou là un reconnaissance. Il alors s'obtient à tout âge, il faudrait demander à tout âge, sans condition de durée, de résidence en France. Mais sans condition de durée de résidence en France. ولو كان جا القانون هذا مطبق ديجا على لي زالجيريان ولا على بعض الفئات، لو كان هذه لاباج هذا لو سيرفيس بوبليك لازم عليه يبدلها راه اجور. هذه لاباج راني نحيتها اليوم بعد وتقدروا تطلعوا عليها، شوفوا سيرفيس بوبليك لو سيت اوفيسيال دو لادمينستراسيون فرونسيز وطلعوا على هذه لاباج وتعرفوا واش المعلومات اللي عطيتها لكم. دونك mais il faut respecter des conditions de moralité, d'assimilation à la communauté française et d'absence de condamnation. ما لازمش تكون يعني داخل الحبس وما لازمش تكون ولازم تريسبكتي. دونك احنا من هذا لو باراغراف تلقاو حل المشكل تاعكم، دونك الناس اللي مازال ما طبقوش مازال ما داروش دي دوسي ومازال، انا نقترح عليكم هذه هي الوسيله الوحيده اللي تقدر تحميكم انكم ما تكيفوش القضيه تاعكم. ولنا الناس اللي دارت لا بروسيدور وطبقوا عليها هذا القانون، هنا لازم تتوغلوا وتعرفوا كيفاه تلقاو الحل. واش معناتها؟ نولي توجور سيرفيس بوبليك قال لك سون كونديسيون دو ديوري دو ريزيدونس ان فرانس، ماشي لازم، مي il faut respecter des conditions de moralité, d'assimilation à la communauté française, l'assimilation. ولا تقدروا تحلوا يقول لك la perte du lien avec la France. معناتها مهما كانت القانون هذا ما لازمش يكون انت تسمى كيما يقولوا باسكو لو كان نوليو بون جو ميكسكوز بور سو روتار مي نوليو الاخر. هنا نعاود نولي لهنا واش يقول لك؟ يقول لك votre père supplie de vous avoir transmis la nationalité française fixée à l'étranger depuis plus d'un demi-siècle depuis son indépendance de ce territoire. Et pas de alors n'avait pas eu de possession d'état de France depuis la date des faits à cet événement en matière de nationalité française. واش الفهم تاعكم على باش كيف فهمتوا؟ ولكن نعطيكم معناتها ما لازمش تكون vous avez perdu les liens avec la France. باه ما يطبقش عليك القانون هذا لازم تثبت باللي ما عندكش لي ليان، باللي ما vous n'avez pas perdu les liens avec la France ou vous avez l'assimilation à la culture française et ainsi de suite. كيفاه تقدروا تثبتوا باللي ما عندكم باسكو صح اذا كان طبقوا عليك القانون هذا معناتها انت بعد ما ثبتش باللي باباك ولا انت بقيتوا مع علاقه مباشره مع فرنسا، ولذلك تم التطبيق لانك انت راك عايش في الجزائر منذ 1962. الجزائر تعتبر دوله اترونجي ولو بابا ثاني مازالش جا لهنا لفرنسا، دونك اوتوماتيكمون يقدروا يطبقوا عليك القانون هذا لانك انت بعد درت تكييف خطا. فحاجه هذه يعني ما تخافوش منها. دونك يفو بروفي فوتر دونك اللي طبقوا عليهم القانون هذا. انا بروبوزي لكم طريقه واحده اخرى، تقدروا ديروا اون دوموند تعاودوا للسيرفيس ناسيوناليتي بصح ما تطلبوا لهمش لو سكون ابل دوموند ناسيوناليتي باسكو تروطار طبقوا عليكم قانون اللي خاطيكم وانتم اللي درتوها بيدكم. ديروا دوموند اون فيريفيكاسيون ا ما دوموند vous allez faire demande une vérification à ma demande de nationalité française ou la demande de l'examination de ma demande de nationalité française ou la demande de réévaluation de ma demande de la nationalité française. هنا واش لازم تثبتوا؟ لازم تعطيو لهم باغ اكزومبل جزائري اي جزائري من 1962 الى حد اليوم. هذو هما لي بروف il faut prouver que vous n'avez pas perdu le lien avec la France. كيفاه تقدروا تثبتوا بلي vous n'avez pas perdu le lien avec la France؟ الاب تاعك اذا كان جا لفرنسا زياره دون الكادر توريستيك يعتبر تما جا
تسمى هذيك لا بيريود اللي جا بها لفرنسا محتسبه، جا دونك عنده علاقه بفرنسا، عاود جا ماشي قال ما زادش حط رجلو في فرنسا وانما زاد حط رجلو. دونك اللي عنده لي تيتر دو فيزا تاع جدو ولا تاع باباه بعد الاستقلال يقدر يثبت بها باللي العلاقه ما تنحتش، لي ريلاسيون ما تقطعوش نهائيا. اما اذا كان جامي جا في الحاله هذه يعتبر تقطعوا نهائيا لي ريلاسيون تاع الانسان هذا مع فرنسا. دونك اذا كان جافي كان فيزا توريستيك يقدر يثبت لاش في 1980 1970 تقريبا معظم الجزائريين كان عندهم دليل معناتها بور بيردر لي ليان كاريمون افيك لا فرونس لازم تكون بقيت في الجزائر انت والعائله كومبلي تاعك وعمرك لا حطيت رجلك هنا في فرنسا. ولكن اذا كان جا باباك قال في 1970 حط رجله في فرنسا معناتها بقاو لي ليان ويبداو يتحسبوا 50 سنه من نهار اللي جا في فيزا. تقدروا تلقاو دوطر باغ اكزومبل كاين لا بليبار دي بارون تاعهم خدموا هنا في فرنسا، يقدر يدير هذه يزيد لها دوموند ريكزاميناسيون ولا دوموند فيريفيكاسيون. جو بورت ا فوتر بون جي لونور دو فينير تري ريسبكتوزمون دو دوموندي دو بيان فولوار اكزاميني مون دوسي وتزيد له لي زانفورماسيون هذو. جو بورت ا فوتر انفورماسيون مسيو لو غريفي اون شيف كو مون بير ou mon grand-père a travaillé en qualité de قال اوفريي ولا في لا سوسيتي دي او، ويتحسبت هذه لا دات هذه الاخرى كيف دير تما اللي فقد لي ليان تاعو مع فرنسا. تشوفوا كاين الناس اللي خدموا حتى لي زاني 80، كاين الناس اللي خدموا 70 من 80 زيد حسب 50 سنه بويسك حطوا رجل فوق في فرنسا وخدم. ولازم تعطي لهم ان بروف سوا كيما يقولوا دير لهم سي جوانت ليتا دو كارير تاعو، ولا تقدر تقول له مون بير او مون غران بير ا دوموري اون فرانس ا دوموري اون فرانس دو او، تعطي لهم سوا لا كارت دو ريزيدونس تاعهم ولا بيان لو تيتر دو سيجور اذا كان جا فيزا. يعني اذا كان حطوا في رجله قبل ما يلحقوا 50 سنه في فرنسا معناتها يعتبر غير فاقد للعلاقات بينه وبين الدوله الفرنسيه، لانه سواء زارها على اساس انه خدام ولا زارها على اساس انه توريست ليسونسيال بقات اون رولاسيون. وهذا دليل قاطع باه تقدر تقضي على القانون هذا. انا عطيت لكم بعض الثغرات اللي تقدروا ديروا بهم تواجهوا هذا المشكل هذا اللي راكم خايفين فيه، وماهوش مشكل يعني حقيقه ماهوش مشكل. اللي مازال ما دارش الدوسي تاعو لازم يتمهل ولازم يعرف كيفاه يكيف القضيه تاعو قبل ما يضربوه بالمارطون. باسكو نهار اذا كان عطى لهم قوانين هكذا من راسه ولا لقاهم برك جوست في السيت انترنت ويقولوا لي زيترونجي القانون هذا وينحيهم ويحطوهم في لاروكي تاعو معناتها راه يدي الملف تاعو الى واجهه غير لا يحمد عقباها. بالنسبه للناس هذه يعني اعطيت لكم معلومات. الثغره هي عباره عن حيله باسكو هذه الوثائق يثبتوا الشيء هذا. وبالنسبه للناس اللي حقيقة عمرهم ما جاوا لا هما لا والديهم لا أي إنسان من العائلة تاعهم عمره ما حط رجله هنا في فرنسا. وبالنسبة للقانون الفرنسي إذا كان فاتوا 50 سنة فيعتبر فاقد للعلاقات بين ويطبق عليه هذا القانون. ولكن نعطيكم ثغرة واحدة أخرى اللي تقدروا تتمكنوا باه تيفيتيو المشكلة هذا. وهذه الثغرات تكمن في كيفية عنوان تقديم الطلب. معناتها تبعوا معايا. دونك كيما راكم تشوفوا رانا جينا لا ليست اللي يطلبوها لي سيرفيس دو دونك نكبروها باش تقدروا تسمحوا لي يعطيو لي شويه وقت باسكو كيما نقولوا فوالا. هنا نقول لك لادريس بريسيز دو لانتيريسي ا ليترونجي. دونك اذا كان قال لك لادريس ا ليترونجي تعطي لهم لو شكون ابل certificat de résidence كما يقول لك certificat de résidence identité و certificat de résidence. ولكن اذا كان الاترونجي عايش ولكن هذه القائمه تقدر تبدل على هذا. دونك الحل الوحيد باش تقدر تثبت باللي عندك دي رولاسيون لاشتا يعني مالغري باللي ما جامي جيت لهنا لفرنسا. ولكن هذه حيله الوحيده الحل الوحيد باه تلقى نوتر استيس. واش دير انت في بلاصه سيرتيفيكا دو ريزيدونس على ليترونجي كيما يقولوا دير لهم تشوف عضو من اعضاء العائله تاعك وتطلب منهم يديروا لك اون اتيستاسيون ديبيرجمون كيما هذه مثلا. فوالا نكبرها لكم. اتيستاسيون ديبيرجمون دون بيرسون فيزيك سي سامبل جو سوسي مادام باغ اكزومبل فوف ولا ني لو ا en Algérie déclare sur l'honneur hébergé à titre gratuit monsieur الاسم اللقب تاعك né le A en Algérie déclare à mon domicile. Alors
à mon domicile ديكلار بلي العبد هذا اللي ريزيدي à mon domicile او يدير او يدير لادريس تاعو وين راه ساكن بالتحديد. دوبوي هنا ما لازمش يدير لك دوبوي لو 1 9 2015، يديرها لك دوبوي لو 9 باغ اكزومبل لو 1 9 2000. هذه تسمى اخر. اذا كان حصلت ما لقيت حتى حل، شوف كاين شي واحد هنا يدير لك بلي راك عايش عنده دوبوي 2005 مثلا 10 سنين اون اريير. à ce jour depuis le 8 zid fait pour vouloir ce que de droit. هنا في فرنسا ça nécessite pas légalisation, ça nécessite que la signature تاع la personne. مي ولكن لازم يجوستيفي، واللي ما حبش يصدقني يقدروا يعيطوا للناس اللي راهم عايشين هنا في فرنسا بلي لاتيستاسيون دي بيرجمون هذه راهي صالحه تصلح هنا في فرنسا، ولكن بشرط لازم تثبتها بالسيد هذا اللي دار لك لي بيرجمون يعطيك الدليل بلي عنده دار. واش من الدليل اللي تقدر تثبتها؟ عندك مثلا كيما هذه فاكتور تاع شكروا تاع الماء، ولا تاع الماء يعطيك اون فاكتور فوتوكوبي الاخرى ما لازمش تكون ديباسي 3 موا لا فاكتور تاعو، سوا تاع الماء سوا تاع الالكتريسيتي او بيان تاع لو غاز، ولا هذيك اللي راه كاري سا ديبون من لا سوسيتي اللي راه كاري الدار تاعو. حنا في فرنسا كل شهر يبعثوا لك فاكتور، دونك تحكم واحده من لي فاكتور هذه تاع الدليل سوا تاع الغاز ولا تاع الماء، ولا دير لها كوبي جوان لهذه لا ديكلاراسيون هذه. لا ديكلاراسيون هذه اللي قلت لكم عليها دير لها من تحت اون فاكتور كي بروف باللي في هذه الحاله، ودير ما تنساش دونك اون دو ايتر داكور باللي كي دير لا دوموند هنا الفو دير ماتر مسيو ولا مدام، ودير لادريس تاعك الاسم واللقب ودير لادريس تاعك، ولكن ماشي لادريس تاع هنا في الجزائر، وانما دير لادريس تاع لا بيرسون هذه اللي دار لك لاتيستاسيون ديبيرجمون، تاع لا بيرسون اللي دار لك لاتيستاسيون ديبيرجمون. اوتوماتيكمون لا ريبونس يبعثوها لك عند السيد هذا على اساس انك راك ساكن عنده. اذا كان دار لك الاخر هذه سابروف باللي لي ليا ما راحوش باسكو راك جبت لهم دليل باللي راك في فرنسا، وتاكدوا هانيين ماهمش رايحين يجيو للدار يفيريفيو السيد هذا وياخذوا بعين الاعتبار الوثائق والادله. واذا كان دار لك اون ديكلاراسيون ودار لك يعطيك اون فاكتور، هذه سي لا بروف فاتال باللي انت راك هنا في فرنسا قبل 2012 ولا راك عايش هنا في فرنسا قبل 2012. وهذا يفيد بالغرض، يعني تاكدوا من الشيء هذا يفيد بالغرض. ولكن هذو هما الاقتراحات اللي عطيتها لكم. ولكن اذا كان لقيت اقتراحات باسكو هذه رانا عطيتها لكم رابيدمون، جي با بري بوكو دو كيما نقولوا ما كسرتش راسي في القانون هذا، لاني على بالي بلي القانون هذا تم اصداره في 1961 كما شفنا، وما ينطبقش على الدوله كما الجزائر، لان الجزائر دات الاستقلال بعد هذا القانون، دونك فون با بروندر اون كونسيديراسيون القانون هذا. ولكن الطريقه تاع اللي طلبتوا بها اوتوماتيكمون يطبقوه، دونك يا ربي 30 ولا 40 اللي طبقوا عليه باسكو هما اللي خيروا القوانين. يعني نتوما اللي ديتوا يدكم، نتوما اللي ديتوا الدوسيه اللي وصلتوا رواحكم للشيء هذا. ولكن اذا كان في حاله ما اذا كان حصلتوا وطحتوا في البياج هذا، لازم عليكم تثبتوا باللي باللي ما كما يقولوا باللي ما فاتوش 50 سنه وعندكم علاقه في هذه ال 50 سنه، يا اما زياره سياحيه يا اما زياره عمل يا اما راك ساكن هنا. كما قلت لكم عطيت لكم بعض الحيل هذه هي فاصون لازم تتاكدوا باللي كل واحد وطريقه تاع الثغره تاعو. انا عطيت لكم ثغرات هذو لانهم الاسهل و90% يمشيو، وخير ما تروحوا شي ان افوكا ب 3000 اورو ولا 2000 اورو ويقول لكم ما يعطيكمش ثغرات هذو، باسكو الافوكا يطبق القانون ولا ما يحوش على الثغرات والحيل، لانه هذه حيل في الحقيقه ماهمش ثغرات، عباره عن حيل. دونك ان شاء الله نتمنى لكم التوفيق. والناس اللي راهي تحوس على القانون هذا نعطيتكم بعض التوضيحات، وحنا هكذا نخدموا كي نشوفوا قضيه نشوفوا الخبره تاعنا واش تقول وكيفاه نحلوا هذه القضيه. انا هذه القضيه هاو كيفاه حللتها، وراني نستنى لي كومونتير تاعكم تقولوا لي ورايكم في التحليل تاعي، اسكو سي لوجيك اسكو نورمال ولا راني خرجت على الطريق ولا كيفاه. ماذا بيا تعطيو لي كومونتير ونفهم باه نقدر نفهم الطلبات تاعكم. ويعطيكم الصحه وان شاء الله نتلاقاو في ساعه الخير. بروشانمون نزيد لكم بعض الحيل فيما يخص لا روكونيتيف، كيفاه تقدر تفوت لا روكونيتيف رغم ان القانون ما يطبقش كما يقولوا، ميم اذا كان كنت ماجور تقدر تفوت بها كما يقولوا. عباره كاين حيل واحد اخرى ان شاء الله نعطيها لكم. بقاو على خير ونستنى توجور لي كومونتير ويعطيكم الصحه.